ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هسلق معاكم الفراخ او اللحمه، وان شاء الله هتبقى شوربتكم رايقه وحلوه كده للناس اللي بتشتكي من غمقان الشوربه. هقول لك على الطريقه سهله وهتعجبك ان شاء الله. اول حاجه الميه بتاعتي غليت، هبدا اسقط الفراخ بتاعتي زي ما انتوا كده شايفين. ادي كده سقطت الفراخ بتاعتي، ومن النهارده مش هتشتكي من غمقان الشوربه تاني. اول حاجه معايا هنا طماطمايه متقطعه 4/4، وبصلايه 4/4، وجزر، ومرقه كده ماجي بطعم الفراخ، ورق لورا. هبدا احط كل الكلام ده في الشوربه بتاعتي. ومعايا كمان هنا شويه ملح وشويه بهارات صغيرين خالص زي ما انتوا شايفين، وشويه بهارات وملح زي ما قلت. بس كده تمام. الشوربه بتاعتي بقت بالطريقه، هتفضل رايقه معاك